راه غير لبستك جات قد داكشي علاش لبستاه، جات قدي في العبار، قدي في العبار، قدي. شي جملة داكشي اللي قالت ماما امين جات قدي، ولكن ما نقدرش نجاوب فيها. فصل فيها تا بنادم. لا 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 لا، نسكت. كلامك هو الكبير، ما كاينش كبر من كلامك. ايمان، شحال في عمرك؟ انا غنقول لكم العمر ديالي، حيدي منه 10 سنين الزواج، ديك الاولى حيت كانت مع العائلة حيدوها، حيديها، حيدي منها 3 سنين ديال كورونا حتى هي كنت ساده عليا انا ما يمكنش، حيدي عليها عام ونص ديال المحاكم. هي شحال؟ 10 سنين، 11، 12، 13، 14، 15 عام. سيد شنو مازال؟ صافي، وداك هو العمر. حيدي 15 عام. انا دابا تكون عندي شي 15 عام. لا، شحال دابا عندي؟ اش من شي 16، 17 تكون عندي شي. المهم خليها 15 عام، ما نفوتوهاش. راجلك مصاحب مع وحده ساكنة حدانا، صحتو، قولها تهلا فيه، قولها تهلا فيه. ها باش نقول لك، نقولها ما تلقاش بحالو وتصبر معاه عالية، تصبر معاه على الحلوة والمرة. ماشي مشكل. وقول لها، تقول له بقى تصيفطوا الخدمة بكري، ما تبقاش تخليه يتعطل، راه عنده مصاريف. الله يعطيك الستة. قصروا، ماشي مشكل، غير في الصباح يفيق بكري يمشي للخدمه، sinon غيمشي للحبس. نقول لها تهلا فيه، توجد له الفطور في الصباح دغيا، تفيق في الصباح توجد له الفطور باش يفطر ويخدم مزيان، يخدم مزيان. واحد الا مشى تصبح قصار ما مشاش للخدمة ما يمشي للحبس. نقول لها تهلا فيه، الله يعطيك الستر. نقول لها قالت لك ايمان، سمعي، نقول لها قالت لك ايمان الله يرضي عليك، خليه فيقيه في الصباح، ما يمشيش عليه الحل الخدمه. صافي، الله يعطيك الستر. راه ماشي حنا، راه الحبس دابا راه مبقاش اللعب داكشي، راه فهمتي، داكشي التزامات وسينياتورات، وغتبقاي غادا جاية على القفه، غادا جاية على القفه، غادا جاية على القفه. يعني حاجة وحده، انا اللي مصلحتك الشخصية قول ليه فيق بكري، تابعه الخدمة ثم الخدمة ثم الخدمه، من غير الخدمة راه ما كاين حتى شي حاجة وحده اخرى. يقصر كيما بغى، شغلو هذاك، غير هو يفيق في الصباح يمشي للخدمة يخدم، تابعه الخدمه. ولا غتبقاي غادا جاية غادا جاية غادا جاية غادا جاية غادا جاية معاها نتيا. ها انت سير جيب القفه، زيد القفه وتزيديك فلوس القفه. الله يعطيك الستر، فيقي بكري، واخا يبات قصار فيقي بكري. وتهلاي فيه، الله يعطيك الستر. ما نوصيكش، راه قد ما كانت نفسيته فرحانة قد ما راه كيخدم وكيعطي مزيان وكيكون. تهلاي فيه، نشطيه، ديري له الرواج، عافاك يعطيك الستر. انا عارفك انت راه خدمتك هذيك، صافي خدمتك. شوفي، قال لك رحم الله عبدا عمل عمله فاتقناه. تقني العمل ديالك باش تا هو يتقن العمل ديالو. ايوا صافي، باش انا في الصباح ملي نكون جالسة كندير ال live، ملي نقلب التليفون باش نشوف، سمحي لي نقلب ال compte، حقا نسيت اليوم نشوف ال compte ديالنا، مرة مرة كيخصني نقلب. انا كندير غير في هذا ديال CIH، حيت هذا كنخزن فيه. باش نشوف، اها الكود شنو هو؟ هو هذا. نشوف. شتي دابا كيكون بحال هكا، كندخل كنحيد، نجي. يا اختي، عاش الملك، الله ينصر سيدنا. انا كنت ضايعه، كنت جالسة في الدار كنخدم على نيتي فابور. صافي اختي، هادشي اللي كنطلب منك انايا، هادشي اللي كنطلب منك. الله يعطيك الستر. غير فياق بكري، انا مزاوكه، انا مزاوكه فيك، هذاك الستر. شوفي، راني مسافره، انا غنمشي نسافر، حيت راك عارفه الصيف وداك الشيء. نجي، الله يعطيك الستر، حنا كيديه النعاس.